ዝኸፊ ህይወት እዩ ዘለዋ ብጣዕሚ ከቢድ ህይወት እዩ ዘለዋ ስለዚ ሰማዕኩ እንታይ ገይሮም መሲልካ እቶም ደቅታትና ኩሎም ክሕግዝዋ ደልዩ ብምንታይ ክንረኽበክ ኢሎም ሓቲቶማ ተረዲካ ሽዑ እሳኻ በዚ ላቭ ሞር ጌርኩም ስደዱለይ ገንዘበይ ወይ ከዓ ዝኾነ ክትሕግዙ ንትደልዩ ነገር ስብእዎ ይኹነለይ ኣነ ስለ ዝኾነ ነገር ክገብር ዘይክእል ኢላ ተረዲካ ሽዑ ነዚ ላቭ ሞር እንታይ ይብሎ ኣነ ላቭ ሞር ፈሎው ኢለካ ኣለኹሞ ፈሎው መለሰለይ እና እምበርካ ስለደለይ ክንደዋወልና ብሎ ተረዲካ በዚ እምበር ሽዑ ናይ ሓገዝ ናይ ሓዋ ግን ፊሊ ሒዝዎ ስለ ዘሎ ዓቕሊ ግበሩ ተባሂልና ኣነ ከዓ ኦኬ ፊሊ ንሕራ ሒዝዎ ኣነ ማለት ፊሊ ማለት ከዓ ኣነ ስለ ዝኾንና ክንሕግዛ ኢና ሞርካ ንዓይ ስለተቐርበና ሓፍተይ ስለ ዝኾነት ኣነ መፅአ ክሕግዛ እየ ኢለ ተዛሪበ ማለት ተረዲካ ሕጂ ፊሊ ሓወይ እዚና ኣነ ዝዛረቦ ኣለኹ ብዛዕባት እናታ ናይ ውልቃ ገንዘብ ክስደዳ ተሓሰበ እዩ ኩሎም ደጋትና ብምሎም ክንሕግዛ ኢና ስለ ዝበሉ እዩ ተረዲካ ካልኣይ ከዓ ገንዘብ ዝኾነ ሰብ ሓላፍነት ክወስድ ከሎ ኣትሊስት ትፈልጦ ሰብ ክኾን ኣሎ ኣብዚ ማስ ሜድያ ክንደይ ተኻይድ እዩ ክንደይ ንፈልጥ ኢና ሓደሽቲ ይኮና ነዚ ማስ ሜድያ ብኸመይ ኣነ ነዞም ሰባት እዚኦም ፕሊስ ፈሎ በሉን እሞ ናብ በር ተቀያየርና من مخانا تفعلنا تحجزنا يا صبوق يرنا مالتي صبوق يسمعنا كل سبب حجزها حجي زيلو رفت اسمع ترى ديك حجي انا عاركي انا سخان ديت ردا ليس هنا نسقوم ماذا انا حفتنا تحجز واحد منهم طبعا حسابي دقي فيه يا نعانا اجنده وهبنا زعني يقم زعواني حواي قبل بيالو رديك شو متجسد تبع له مالتي رديك هاني نسقوم نزني حسابك ود حسابي قدم بيت السبا مريتن سماين زبيتنا رخيبنا ترادادينا قدم حدا ساعات كا بقولوا كنزارب تصنيحنا اتا بيت السبا حنتن صففتن ملسي هبنا اذا حفتنا نحنا وندلينا كنحجزاينا ازي تباهيلو زولنا يحاونا جنزب 8 ديو شمون تشحدي قال كابانا زحلف ايكونن انت دا اوحيدنا كن نافز متينا حجزونا خنبلينا يلو عطيواتا غداي صففت ملسي مليسنا اتحسبنا عقل بارسغي انت غداي لك بابا اودنا نحس على برحتك يا ناس قدفوا بك يوين حنسب حجي نحن نخمل سولي ليه تردي كاني مخنياتو ثانك يو حنسب يدليني انا يوهانا ولا حنسب حقا يدليني ثانك يو اخ لا دخل يوني انت يقولوا اوردوا مو انا خزاربكم ازي اسب ازي نعم كم جبرنا دلس وادتهم حنسب لابم بليز كود عليكم كنود انت يمسيلكم از تريو دلهم كله از باسن اغرغرن نابز نخيمت بوشت خنرادا إلناينا أبز ساعات زقاتهم بيت سبعة أخترقبهم فقدن يتديقهم يليم أنا حتى يمتفيل تذكره حتى تيم بقنعنا قايلن هو كنا نخبر دلوات لنا مساءين مين كنا بحالينا يلو حنتينا نحن نزدل زلنا يلو تحن تحطهم نخحجزوا دلوات له تحن تحطهم جن إزاي حاوناس قبلي بيع اللود يلن كنا رجعتينا يلو تودا نعاني تمال تزاراري بناينا من يأبزله ما أبزه أبز تحت زلوس كله بز تحت زلوس إذا مستير فولت أويم ماني قبل لا تجنزب يتحطه قص نعمت إخا ولا بأدرس نايبنا كقل ملا جنزب مسانا زور ديالن 4 النتبي يا تجارب نوت ما وين ما جمرتها حدنا لكم سبات عند حرد أخوينكم حفتكم عند حرد أخوينا بيتسبكم عند حرد أخوينا أبكم زعنا سيتويشن عند حلو وتكلم عند حرد أفريدكم نزل سبزي أنت زي حقيسكم ما أنا حلنا ربها اللي بكم ساعتي ليه كدم دم رخ. أنا حوي أبي أخذ. Let me finish please. أنا مش صغيرة أنا حمد جيرة. بمتى نزارو؟ إحنا نبغى خلي بحنا حوي. حجنا بنسي. ناتهم تقع. بمتى نرخ وينه؟ أوكي طلع. أتا نسبك كوب على خوك يخاطر رخبه. بس يكون عند رخبك. سمك ما معمول عدد اللون. نسا يكون تل. سمك هذا شجير هذا لا. سمكم تبغى من اللون. تبغى بالعود تبغى ساتي اللون. لعبة في بليز ده يكون زراني زار. قرفهم من السبزي بزعبة أنا حوار يكونس بزعبة أخمانسي كير جيرهم زم سوات زيهم صبوا ركب انتزهلوهم نيرم مسعى نعا محل يولا نيرم تردي كاني صبوا جيرم كأما عليه هو نيرم حجي عبص خون خيري إذا سبزي أخا أنت أنا سيتويشن اللوا مسؤوم أنت أنا تبعث اللوا تفضلوا يومكم تردي كا بزعبة أنا مرققات أنا حوا قبل بيا 5 لون حنا أخوي نجن بخال ما قد نرجع قص عير ليت بزم سوات زي أختار رغب قرفوا بكا هاي تقدروا بخال ما قد نرجع حنسب حجي من غفله؟ كن كفلو إلى من غفله لا أنا ما حد عيوني من غفله؟ ما غفلني زين أنا حاولنا حنسا زين بتسوي يومسي لازم قداي تزاري نمس بيتسب يهن مين اللاسي كن كفل ويد ما هنزارو تعرفونا بنابولسي ونحن كنا أبي من داخل تصبلها أوكي اسمع فيلي اسمع إذا سبزي
ቤተሰበይ محجز ابي منسي اب ህዝብ ወዲ قتبلك على سمع امسي هاني استاتو بلا في حسابات اسحب من حجز فيلي ازي ازي ابي من رادا انا حوي ازيا استاتو ቤተሰብ ድውልደው ካ ንዛርብ ለው ንዓት ክራክበ ከነ ምስቲም ቤተሰብ ጁዕሳ قال كيف كتزار ماجي نحن قاعدين يعني نحوي في مسلي لي خمسه دغلس ولا بزعبه ቤተሰብ ይደገርሰና አይ مسلي كم زول دغرسن ولا بزعبه يدغرسنا አይ زعبه من እትሰብቲ ኣብ ችግር ከም ዘሎ ደገርሰኒ ወላስ ቤተሰብ ሓጊዞም ነይሮም አይ ሓገዝዋ ነይሮም ይደገርሰና አይ ስከረዳ ነሰብ ዝምሕግሲ ቤተሰብ ንዛርብ ለው اوكي حاجه حنسب نخردا كافيلكم اذا سبزيا كفاميليا تحجز ايدليتن مش فاميليا شجر كله اخيري انت عينه تصقم له استفلد ديخا ام اسكين يو انا مش كلهم بيتسبي يطبق على انا هم لسالكا نخلاتكم ابزو ولا نحرا خوينو ابزو كون يكون كحجز دلوي اجي ودي له خاطر تزاروا تخريكم انا حنسب لابمر حنسب نعم تبرني لا ما أني أتزبل كايو بتغكل صبغ هات زاربك أتم بجلس خم مجمرة هات حزك أمس صين الكاجن سمعني أنت وصلك 3 دقائق مجمرة هاني أبز وتازغت متخلى هندبتي أتيا ببوها بديها بخسات كحنيقة كله حواد حنا ليلة زاربة أبكون سبب باتيا كتحجز تبجسو حرايدو كلا أي أبخالاي جزء سلدما خميو مستبهالت أتسلدي نبي إثيوبيا خخيد اللوبو نبي ديلا تزاريبا تردخاني نام من أدراش مهابنا أكاونتا على النترحات بال عدي ولا ديتا يالا سلدن ساعة سديدات اللي كابي إثيوبيا نعيون نباي سددو بحوي أو تولي ترجاجي تبعنا ترجاجي نصبحيتو أمناي بارك زي تبي تقول دلوا ودي نصبحيتو أتياب تجزو خاني أتياب تزاريبا كم حجزوني لا تزاريبا كلت تعشم خوين دحراي تجنزب ندي سابا خيد نعمرين خيد تاسبيت خاني الرخبنا كن رخوا دلينا أما جولت الله خوين تزاربا بدحريو سما بدحرت ماتيوم عدي ايكوناتن اتا ايثيوبيا زلا دبل حتو زربا امنتي ومن امند الله سدر تجنزب عدي انت دي كوينا من يا تفلطوا اديكم تباهل تاسب كاني نفلط اينا صبق غيرنا مسكرنا تهيبا الرجاجسنا تحاتيتو ابد بصح تبصحو عدي اخم دي كونه تفليدو اذا جنزب زخانه تواتيوس نابزا سبزي انت خيدو خاني انت يخون حجي نعا زحجزا بقربا جنزبا تقبلو حوالو وصلا منجد خاتدلي تردي خان لخاني أب درجة خاصة بتسح أب درجة خبتح كله يحواتك بيتسب علوا تبهيلنا توم بدي سابا توم دفلت وصوات عندي يكون تنزبله الراخبنا تبهيل نتوم بيسبها مسرخبنا يمكاني حدش نجر ديفلتوه يسمعوه حاجة على تيك توك شير تغيروا لهم وفيديو تسديدوا لهم يسمعوه مبزحتهم من تتكلمت أيقونان لهم أوكي لنا رخيبنا يوم كان حق زينا لهم كانوا بوشت وشتخان أبز بس إحنا لنا حاجة أبز يزول تاني تتخكنا جانا تي نجر مالتي حاجة صار كادم حجاز ويون شلل يستحلف نجر يجلن كت حجاز على وات حوا حجاز على وات بهيلو يزرب الله سب قف عند ميون كوتولا دليل ماله أما جرش تجنزب جن عمني خيري دلوا السراب ماني نحوات خفيلو سريرو تجنزب دوتو يزول السراب أنا لخ هاري كينج عارف اللي كزارب ده سوري زارب حرا إشي أنا أنت كمل لي زي وانا عبد أقام يزلوا أوكي بدفع حوا تأثير ديو أي تأثير ديو زي أقوال زي أجين تنرد الله زلنا أنا كم نفسي أبوينا الدين ريهم نزي فولت ووزح عمتات حجي مستزاربو ويكا أب يوتيوب تيك توك ماس ميديا مسمته دحنا إحنا ناخن حق زبلو تلو السوم يمزقاقا يزولو أبي نيروم يوم صبات زيوم يوحنا حما كلا ليبي حموش عمد جيرا خلا زي حق زوا إشي زي سبزيا إثيوبيان ليبيان يعني رازي سبزيا سلازي احنا في اللي عند حر كترقاقو زولا ليهم ناي ليبيا الرقاقو انت زي كوينجين نو مسفامي لأخنا الرقاقوان أنا كم لابمور بس دراي 10 عمد حديثهم زي فولتو أبي هزبي توديق 5 زبلو زولو أيدلني وحزبي انت زي حجزني كل جزء حزبي توري كافا صدرها تواتي كالله مالتي سلازي انت هنرد الله لنا بزي زي سبزي ايدلني مسدرايسي ايدلني حموش عمت يا جيرا في اللي ابزل لهم حموش عمت ابلي يا جيرا وايد اشعو زي حق زوا زي سبزي
ኦኬ ምናልባት በቤተሰብ ዲዩ ብሽማግለ ጌርካ ምትዕራቅ ፀገም የብሉን ተዓረቁ ክትብልዋ ትኽእሉ ኢኹም ናብ ስድራ ውዲቕና ግን ስድራኣ እንድሕር በዓል ክፍለጥ ኢቴሎማ እዚኣ ሰብ እዚኣ ትማልቲ ካብ ገዛ ክወድቕ ትብል ዝነበረ ሰብ እያ እዚኣ ሰብ እዚኣ ወረቐትን ገለን ናይ ሕማምን ናይ ገለን ዝሃብዋ ሰብ እያ እዚኣ ስለምዚ ንምንታይ ኢኹም ከምዚ ሳንሱር ጌርኩም ተብልዎ ኣለኹም እቲ ሰብ ኣብ ሊብያ ኣሎን የለን ተፀሪና ፅቡቕ ነዚኣ ሰብ እዚኣ ግን ናብ ስድራኣን ናብ ገሊኣን ኣይትበሉ ስድራኣ እንተ ዝኾኑ ነይሮም 5 ዓመት ኣብ ሊብያ ኣይምስ ገበረትን ይቐንለይ ነዚ ሓፃር መልሲ ክበካ ኣብ ሊብያን ከላ ተሓጊዘ ቤተሰብ ነዚ ከዓኒ ሃኒኪንግ ወጃ ረኸበኒ ሞ ክረኽበካ ኖደ ሓንሳብ ምንወድ ኣነ ሕጂ ላብ መርሓወይ ተሓጊዘ ላ ስድራኣ እንታዮም ጌሮምላ ሓቲተካ እቲ ሲራክ ኣነ ከርጉፅ ናይ መወዳእታ ማለት ይበጃኻ እንተ ደኣ ኣብ ቲክቶክ ቤተሰብ ፅሎም ነው ይዝብለ ዘሎ ከረዱ እየ ብውሽጢ ኣነ ንሰብ እዚ ኣረጋጊኤ ናብ ቲክቶክ ከም ዝመፅእ ገብረ ግን ኣብዚ ሓላፍነት ባዕልኻኒ ወላ ላብሞር ማለት እዩ ከምዘይ ዝሓግዝት ወይ ድማ ሪኦም ኣብ ዘይፈልጡ ግን ብጊጤና ምዛረብ ኣለኹ ንስኹም ረዲካ ኣሎ ሕጂ ካብ ኣፋ ትሰምዖ ኣለኻ ዮሃና እሞ ካብ ኣፉ ከታይ ሰሚዕኻ ካብ ኣፋ ኣብ ኣፋ ደኣ እዚኣ ሰብ ካብ ኣፍቲ እዩ ንበር ኣነ ኮታይ ንምስልካ ሓቲራክ ናይ ሃን ምሽ ሰሚዕ እዮም ቁስሉ ክህልዋ ክእሊ ሽግር ክህልዋ ክእሊ ስትረስ ክህልዋ ክእሊ ምስ ዘለዎ ናይ ሓዋ ንሓዋ እንታይ ዓይነት ሽግር ይሕሊፋ ማእሪራ ትዕብዮ ነራ ኣነ ጥራይ ንፈልጦ ወይ ከዓ ደግዛትና ጥራይ ንፈልጥዎ ናይ ስድራኣ ሽግር ኣነን ደግዛትና ጥራይ ንፈልጦ ተረዲካ ሕጂ ኣብ ሰዓት እዚ ዝዛረበካ ዘለኹ ፊሊ ንምንታይ እዩ ነዞም ቤተሰባት እዚኦም ክሕጉዝ ዶም ደልዮም ምስ ህዝቢ መፅኦም ኣብ ዝሓግዙ ክሕጉዝ ዶም ደልዮም ናይ ብሓቂ ሓገዝ ድዮም ምስ ህዝቢ መፅኦም ኣብ ዝሓግዙ እዛ ሰብ እዚኣ ማለት ጽቡቅ ጽቡቅ خاصة دقيقة لكم انت اسكني انا عاركي ابزي حجي حتى كاخلو زوم ቤተሰብ እዚኦም እቲ ብውሽጢ 8,000 ክንከፍሉና ዝብሉ ዘለው ኣዋፅኦም ይሓግዝዋ ዶ ወላስ ጠጠው ብሎ እዚ ሓፃር መልሰለይ ኦኬ ጽቡቅ ሕጂ ሓንሳብ ክነግረካ ናይ ባሕቂ ሓግዝዋ ተረልዮም ነዚ ኣብ ዝደሎ ሪስፖንሲብል ናታለስ ወስድ ሰብ ንዑት 8,000 ይሓብዎ ድሕሪ ዓቕሚ ሃልዮም ካልኣይ ከዓ 8,000 ጥራይ ኣይኮነ ዘድልየሩ ለዛ ሰብ እዚኣ زاسب زيا نبعلا ون أفت زلات حدي ما عادش يقدر يزلوا جزها نايز بيت ما سبت نبرها نحاول أتا أنا سي تقولني أنا زار بلوخ مثلاً أنت حلف النت زوجت السب يحق الزع نعود حب السر من أوداني كزار ولا كودر هاني حسن نحن بقى ولا حسن نحن ما تنبيه تعتقوا مجلس هاني نيشو من تشحسي حسن نيز حونا نيزي تتحيزلو أنا حلفنا تيوصلكم الزوجة حلفنا تيوصله ولا حد حلفنا زوجة يلا من يوزده جامل سلحنا عقدك حتى أنا وصلكم سمعني بزعما أنت يا حلفنا اللي توصله بزعما مقبلني ولا بزعما ديو أيقون أو داني إذا ربك الله بزعما أجات مندي ولا بزعما مقبل تلقاني بزعما أجات مندي أجات مندي ولا بزعما مقبل كل تنتين حطو بزعما أبيكم زولو رديكا قبل بيا تحيز له ديالن مفلاتن دغنا بزعما سلس تواتيو من يحزو من كيسودلو زغتز من حلفنا توزر اوكي مجمرتها ابزي نحنا غزا نخفتو نسبات نخنفلت الامر نحنا حجز كنا يكون نحجز حاجه تفضل لك في لي نحجز ما راح اذا حدا في لي اودفتينا يا اخوات كنزل انا حويت يا صلم غيركم بونه مش غير يا صغير سمعك تنهي ام الحوتيت من سيدي زي لها جيسس كرايس بقى كم تتعمل غيركم كنا مرسلك كم تعال تسمع له وي كم تعال بقول زعل بكرلو بليز لمي توك اوكي ليه هذا الخزارة نجاها اوكي مجمرتها إذا سبزي تتخلق الحبات تتخلق الجلخ يا أخي من سلكة تعصير رجعت أسرن قبل بيد دول قبل بيد يلن أنا أبزس عزيزي دفعت نجار يبلين جن دجزاوتنا تصبوا غيرهم دفعتون أبيكم زلون دفعت سوات سلزلون الرجاجيت كم سلكة حدا سمع النهجون كلاي نسبزي من يحجز الزبر كاني نحنا حجزت أيقوننا حبرتينا نسب إذن تجمع قاتي ملو يحوات أنت كتحجزوا تقولي تحجز للي يحجز تحجز للي سبكة ده يقبر يدوين سحب مالتي
ترديك كتسلم زر اللي يسبقها يتسلم صنع حج في الحوي أنا حوي صعب حاجة زي كنت تحت ما أود أنا ما في لي أود أنا بليس ما أود أنا دي وداكو حجون أبجيب تدقمت ولا جزاوسنا حجز ولا يتصنع حتى حفتي مالتي أبجيب تتقمت الله حف متعبتنا أنا نعا ولا سرحي قريفة كحجز يخلي أنا ون زلنا نتأجم قريفة كحجز كي ناي جبت كنز جنزب سي إلى يا كمان نيري إلى ترديك بوزح نقدر نقول حج في الحوي عيتودنا نحن له كن زارب عيدنا غير نادلنا الجنس ساون يوتيوب وابزمو كنت زارب تغينا كذا هو يزلو حق زارب كان حق مدلل بس تصدق جنسي لا من يخسدت من يحزو داماي سمعنا لحد أخي إلك أنا حلافنت وسيدة أبجيب سير مساء سلزلهم قال جزاوتا سلزهمكو جن كلمة قال جزاوتا مخاني كيف رد خلص سلدنجتني نخ حجزا دلوتي إني رلاس كدولة اللي تاني حنت حفتك بلا كرتني في اللي أي سمع كان أي سمعنا لا كل ميجنايت أنا حنا حوي إلى كافي اللي إلى كاف سمعنا سر زي كاركم ني إلى كاف إز جود أيزي بزعمات مرققات كا بزعمه حتى السيد ديزي أنا أبغى تدل ما تعرفتش كنت عزيا مالتي في اللي سمعنا محجيت إنك سمعنا أنا سي ناتي نبع علي شجر زلني قريفا دين أبز ما تقدر زارب زلهم ترى دي كان أنا نبع علي زفلت سيتويشن ناي وهنا أبز ساعات زي يلن بجا زارك ما أنا حاول أتى حتى مجنون خدمة أنا إذا سب نخي عقد تقول والله نابن كنتي أخذ صدري أنا هلك نام من السدتي لك أسي اسمه حلف نوزل لك له اللي مجمر تقدم المسألة قلنا من رجعت اللي حاطة لي كرجعت سي عدلها بني كحتى كزارو يعني بس فريد كايو بسوا وأنا منو بتصير دقنسي من يخو حزو أو أغلب ما قبر في اللي مجمر تخنا رجعت أو سلام هنا رجعت كويلنا بس هنا رجعت لنا ترجعت في اللي حنا حوي تايد حج مسيلك إصاب بنات كم قلت له إحنا بدنا نرد كان فتنا لنا السبزي تتحيز له بيدو جلس يدومنا ترديكا قلت كه الرجاجيت كه بيدو هم تتحاز مالتي بيدو نهارمو جين أبي بيدي دولو أبيو أي راجوز بدي رأيكم علي مسألة حنا حول أجي حاسة أما حد جهنا راجت لنا حقيقة هني إذا خلي تقع مستر راجت السلسي نامن يوتو زبل حتى كويس كله باي ماذا سبزي خن حجزات خوينا ولا نتحول خن حجزات خوينا سي التجنزب من حلفنا توسيد وخوحزو زي أمس زي أسي نبي نهدم لا أوكي حاجة سمع حاجة خمر سلك كنت قبروا إلى استمانة بزعمهم هو أي تزاربكم هذا قال أيك في اللي حاول يبلغ كارله يوهاناسي ترى دي كاني مزلوا له ستريس كم زيجراتنا له نبزوا وسيلاتنا له بسوات دقبروا له نجارات أنا أي تبرهان إذا سبزي عم ستريس أيلا بزح ستريس له حنت جوزنا قم سمح حبا مفهوم من السركة حنت جوزنا قم أنا حلفنا وسيلة قبل الله يخير لا استزاريباتنا الله مش أزلنا أنت خير اللي خاول على فيني وإيش أنا خير قبل الله نيرني في الحوي حجي في هذا thank you حجي thank you thanks حجي أنا حوي زغما تمسكنا كمالتي تمال زوجودك كالتيف كأتيها معرف نزي حلفت وسيلك كحب مقاسك thank you مالتي ترى دي خاني قدمي أجن ترى دي كان حوي زعل جزاتنا تدلع بتدلع أربع سمون مولوجين أو متى حلفت وسيلك زار ولا أيبلتنا واي ترديكا أربعة معنا كلنا ترديكا له متى بس زاربت حجيجن لا سبزيا كتحزول حلفت وسيلالي زي قال جزاتكم فلا دلع صبوا دس لنا أنا كا تتريف هذا أبجبسي أبلي خم دولو خلنا راجعتنا مستر راجعتنا شعو نزي سبزي تتأجيم خم دولو بيدو سريعنا نبز بيشر نولا زي كده تفتح كيف اللي فيديو متنا راجعتنا المكان ليش تدنا هزارة بيرق برق أنا شايف راح ترى على مسألة فيديو أنا هقول مسألة بليز أبي قال له إذا تفلت أمبر مسألة فيديو لا تعرف ما تركني برج تدعي بليز حنت شعت تدعي تاشو متايد مسيلكم حوات حجي حنتي ماتيو كم حونت كعل عند حركوينا زعول عيفلت ترديكم أبزخ تحجز ماتيو ولا حنت تاشو مزبنا أبز بيت السب قال كمان زخيدي ومتم بيت السبعة نوي حيوانات متعول حتى الشجيرة ترديكم نوي حتى الشجيرة كدولة لم فتنا كباري حقامهم نبيت سبعة عين نخي ترديكم تزقبوا لا تقولوا زلهم كلاي حدا ما حوا قبل بيخم زلوا نفلتنا في الحوي كلكم تابل كاني نبي سب دويلة مبر ما ويا بخمي فيك يا بعنا دولنا لهم من مساء أنا بلاي في بزحنا يرات دي خاني في الحواي بعلي نقرأ كلهم تحفتنا يا
أزاربني في اللحوي كزارب ده حد شع في اللي اوكي ناب نسيت نمي بيت سبب أزاربني خباك السوت أجمع بكن خباك حد شع أنت زاري بخور تحن شع شيء نزار نبي هاي قتورد نبي تورد نبي أتاو خبر هالكاي تزارب ده حد شع أزاربني ريسبكت غير تسبك هذا اللغو كتل يا ستاين أبزوني رايزو يوم سبسلة تزارب يكون أنت ديك تحجز اللغة على عيا سيرة سيتبديلا زلا كتردات تخليها كل نجار قديفك كتردات تخليها بعلق فيلي قرف نابز أي تخد ترديك أزياء نابز بلي بلان حتى تشجير زلا زقول عزياء بكا ولا حنتي بلا قد ما عملك بلا كلو ناك بلا كاد له تنبيت سبا من يخد ويلكا قالت له زلها تنبيت سبا بزحت 3-4 له عند بيت سبا ما تم خاز هادمو بلوك زبولوا بعد سيرا قال زبالو بلوك لو ما يمتقليلهم ترديك له زقول حاجزنا هنا زقول لا يسلز قبلات بزلها اولاد كوخ في لا ولا تحفت اوزيز بلا يفلطاني انا أولادك تحفت أوزيل تقبلات لها السلجق نبكي قلم ملايلهم تقبلهم ما يم تليفونات دي كان حفت أوزيل تقبل لا ودي أنا يرى نشاع عملتيو ندي حزي واحد فوتواتهم حفت أوزيل كل يوم ما أنتي كن حجز على خدنا نزعولها تحفت أوزيل حلفنا توزيل لحد أربعة تهانو كل الزبالة متعبيت لا تاخذينه أنت عرفت تاخذينه نورمال كجماري خلي حوا كل قبل بيالله ولا حنت خالي زي حتى تبي كان في الحواي كنت حجز عند حدا لها نورمال أزياء معنا ترى تقولي خاتم السبسلة تزاربون أبقالي خيدي خيدي ترديك له السراقن زعول عرعية نورمال حتى تفي الحوي بنورمال بوش تعتها كل نبرة رعيو شروك عفيستالي زلوا بربر عفيستالي زلوا زعولها وداكو أي مهارنيكو تنقورو بيت داخد ناب تمرتي ودا تمرت أي خيد ود شعة عمتيو imagine برو أنا أعمي هلو النزيع أبكد ما أملاح يس في العوي ولا عن ساعات سوينا إذا مسوات تسمع يوم زيهم كلهم تاش مزولو نحقت حاجة زي ده لسه بيزارب زولو ترديك قالوا صون نخي نحق زلا قبت استمر ستقول حياة أصلا شيء تخافي الله ينزع ولا قبل بيع مساعدنا وربع عليك قص له ترديك كم يجينا بدك كم بتعيز له برافو بارش حاوي انت اسكني انت مش فاهمي لهم تراقيب ناس انت لهمنا انا حتى إلى خلنا نقولك انت تباهيلو دول جنزب نحن كلاتنا بزلنا كنكفلو نخيلينا انت وحيدنا قد عاوي حتصروا تايل عدل بالصوم حجي تايم دليل انت لو مخا نسا وحيدنا قد انت متعصب تركبنا بلو مركب ابيتنا اتا حوي كاب عايم زاد مزلو قوم الى مغنى عخا هاي فيلن نقرأكم وش تراهبكم ما مخونكم سي مجمريا زربان ود تقولع حميمة تسألي أنا مدحاني تنايت يوم ريكم وجهكم تريكم تنابرت مدحاني تسألي الكيم إلى ما زلوا بكا يحصروا لابس وش تايبلن ايش انا عاد في الحويه ولا انا مش عارف وش ندولسي في الليل رايحه اقبر الليل حبزه ولا نتي وتتحيز في اللي انت زي انا حتى ابزي اسنت تبل لهم مسلكا انت من علبات نسكن كنتوا تدخلوا عندهم زي في اللي فلتك احنا نسل زي فلتو نسكم في لسه نشتغل بزغنا بالتو في الحوي عاوزة تدربش زلهم مجمريا مالتيو مجمريا عرق زي كونه اتساب عباي كوناتات اللو قدين كان نعو يوصمو تم بيتساب نعو ما يوصوه دحر شعو عرق يقبرو ان دحر زي تعارقاتهم كأحبزوان مالتيو في الليل أبزقن كرقو ما يدلنك أبلو زيمبا أما تنح في الليل دحاني أبز دحان قرفمو في اللي خنقركا ان دحر زي تعارقاتهم كأحبزوان مالتيو بقى ما نعهج في الحوي أبزع ولا ما تكون كمان كتزاروا ولا سعينا براكم أنا ده نقرأ كافي الحوي مجمريا بوش تنسكم تزاراريبكم انت حرزوا خلوا وخنم ودينا كم لنا بابا حجنا بعتتك ما هم تنح في اللي هم تنح في الحوي ده تنح خردك في الحوي انت حرزوا ما مسي بابا بجاك بابا زي ما سمعني حتى كنتم كسبكم أبز ما تكون سبتناتكم ما قلت أخذ لهم حاجة حويسكم بيت السبيه بالليل مش بالنية في اللي أوردا يوهانا مو يوهانا أوردا بليس كدوي الله خاطر زي بيت السبيه أحب زوهم نو في اللي أنا سيجما في اللي أمت أرشح روك نقرأك أنا تي أريزال السخاء أنا حاجة حاجة زوهم اللي خطرنا لنا زي أسكر دان كل حاجة سيولو
أما حجز هون أمسك كم سووا متى ما بزح حجز ولي تقولوا دحن هاني ترى أنا أخزاربه في اللي أزاربني مترشتا نقرأك عن في اللي أنا أقبلكم على اللغة مترشتا إذا سبزيا مسوم ولا يتراقب هاني في اللي كارot غيركم إذا سبزي قبل بيعت الله أو تصور دحراي بعبيت سواد غيركم تفاتوهم ترى لكم إشي وأنا نسي أنت تقدر لو بتعمل تين أنت دلنا بزي كده حنسا كمان كويس يعني حاني في اللحوين حجي نسمع أنت بناي عفت الجروب نبرنا عين رخباني مش منيرو أنا حجيني مش مرخبات يعني نيو هانا أبو يوم تبال أما سنجر ناتلو ريكارد سيدات اللهم يرى أنا تليفوني أنت تبال تجبراي تخلينا ريكارد تجبراي على تنبري أنت دليخا أنا تصبح كيدا أبجزاء مش عفت الجروب علىنا يتنسى سيدات اللهم ريكاردي كله كسمع كاش نك أبو زبالك تهم ده مش راهم يقول كيم ده حجي أكو خير أنا أنتو يقدم جروب يزبلك أزلهم حجي أنا أنتو أنت لكم أرسل نيرة متيع كرخ بايك ألكم وتيع نيرة ترديكا لا سبب يجين حجي مسر خبوا أب ماسنجر ناتاسي مسألو ماسنجر فيسبوك ألوه مسألو عند حردالي خافي اللحوي حجي عصر تخلت يزول ساعتها بنا ترديكا بكون أنا كوت أخن كاس أصلا خيلني حما يزول زعدي أنت دليك أنا تصبح كيدة كرخبا إتو ماسنجر ريكارد دسردت له نتيوم كلتا باب أمريكا زل واحد أمريكا لنا هذا خابي ولا نعرفه نتو دولو ماسي دسردت له ريكارد له أنت لا دسردت له معو خس مع كافة جروباتنا بحد أنا حج نايم على سيدته كل ما حج مالدي لا إذا حوا مستتحزة أبي أكيد ترى تليد لا أنا حرت أوزي ويد ما خلتنا إذا سمعت تحيزمه زهني زي إذا إحنا ما تتأجم ما عاشي تتحيزو زي نفولت أيقونا حاجة أنا حنت حق زكاة زخل في اللحوي كلها أنا أبزي لأن هتوماتي سبك زارب زخل فيني السخاء حق إديو حاسودي ونخلو كتحزل كايك إديو حنت في التحزل لا يوهانا كم زتري وازو لكم أبزي تأرت بالدلا أولا ناتا سترس الله سبب العلا ما في لك كمان كتر مساجر كوزدا العلا ما سترس تلك تغلى ساعات حسب هاي كلمة أوكي زي سبب بوزو إنقاط الله بوزو أجمع له وشكا إذا نقدر فونة أجعيه الساعة جست تزاربوتت إن إحنا تزارب وزربها أي تفلتنا إذا وين من جونة أجعيه إذا سبب حوا مع استتحيزو أنا بخوف قفل كمان فيت فيس نفس قفل مساء يعني رجعي مساء كتزاربه كلاي كاني مساء كم زرخبتهم أم ماسنجر فيديو نحوا كم بسردت لهم نتو ما تكلت تزلو نتي أب إيرترا زلو كم زدولت له حجي كمان لا تكا أنت دليخا كمان في اللحوي حفتو أزيل أرلا كيدا نعود دويلة كم زحبركو كمان كنجرك كأت لك الله جاسب جاسي يعني بناتهم تراعي نخي ممكن كاتا عميسات خونا ما نقدر كنزل ما ساين خيلنا حجي أنا حتى أزيل حتى أنا استهلك ما لو مسلكم كرم حجي عميس أما دمي عمت وان أوكي أو ندم أنت يقول أنت قرب تسمع حياسي ما يلومنا بس بيت السبسي تزاري ناس كن كوفرينا دحفر بيت سبون يبلان دو برنيرو حكي تي سعر سلازي زين بيت سبزيهم أب لأنه حدم شيء ما لسه شو منتشر دلاركو قليل لا يكون رديكم أب لأنه حدم حامش اليوم يبوم تراز غفوق كن كفلنا إلهم عقمن اليوم نحن ولا حنت أجمع بلنا بتسمع مستزارب وتسمع عقوب بإذني نعود نخلص أيقوننا أزمة دلنا كن كفلنا خيرنا أي سمعنا نيرنا حجينا سمعنا بلهم ننتقل من زيارة رجوت وما تقول عبلي في أيلند يلا نمتى كان سب حلف نتوسط ما مسافر يكون جاعات تكنا عقب بحس يكون جاعاتني أوكي أنا قانا دي أنا كبيك سبيكم كن أنا مساندي ما حسيتم تم حطه أو هنا رجوت وما يا تانك أمري كل ما أفهم حتى እዞም ሰባት እዚኦም ክሕግዙ ዓቕሚ እንድሕር ሃልዮም ናይ ሕሉፎምን ናይ መጻእዮምን ብዘይ የገድስ ሕጂ እውን እዛ ሰብ እዚኣ ምስቲ ዘለዋ ስትረስ ምስቲ ዝበደልዋ ክትቅበሎም ኣይደለየት እንደላ ከም ህዝቢ መሲሎም بلكن تيستاد سرحلو حدا خاب غربيتا زنبره ود غزاوتنا مالتي دويللو نعو اذا قلعه تحيزلو انتي دعمو نغبريلو امو ذا قلعه زياس تفلطوا ايكم كاب إنا وصايت كاب زخونت نوي حجيرا انتو تغبروس بو تزراربكم غبرو يلو نعي بوش تصحيف شعو امو انتي راكم زبلنا لو انس ابشو دني زلت ودي دويله ولا بغروب كراخبك ليونا صدقه ولا نقط امو انا أمنا كنا نمرات أمنا يسنبل دو أوخ كزرقح كم زي لني إتوكو أدويلو ليلني سمعان لها
እዚ ቅድሚ ሕጂ እውን ንስኻ ዘጋጥመካ ትፈልጦ ኢኻ ሓንቲ ዓባይ ሰበይቲ ኢኻ ነርካ ቤተሰባ መፅኦም ንሕና ክንሕግዝና ኢሎም ብድሕሪኡ ግን ኣይሓገዝዋን እዞም ሰባት እዚኦም ከዓኒ ከምኡ ገብሩ ከየልዉ ንበሎ ናብ ደገ ወፅያት ስለትዛረብ ዘላ ንኣፎም ከጥዕሙ ወይ ንግብሮም ከፀብቑ ኢሎም ከምኡ ዝዛረቡ ከየልዉ እዛ ሰብኩሉን ክሕግዛ ይብሉ ኣለዉ ኣነ ንባዕለይ ጓል ገዛውቲ ኢለካ ብቐዳማይ ኣቴ ሓላፍነት እውን ክወስተላ ክእል ኢለካ ነይረ እየ ትዝክሮ ኢኻ ቅድሚ ሕጂ ስለዚ ሕጂ ኣብ ሊብያ ሓንሳ ፊሊ ኣብ ሊብያ ተተሓይዙ ኣሎን የለን ጥራሕ ኣፃሪና እዚኦም ቤተሰብ እዚኦም ዚ በቃ ይረስዑ ኣይሓግዝዋ ድም ትብና ደሎ እዎ ግደፎም ንዖም ኣውፃእዮም ሓግዝዋ ጅኖም ትብለኹም زارب فيلي فيلي ولا انا افهم كنت بنت الساعه تزاربوا انت تربع تزاربوا لكم تقول لكم الساعه وديت انا سر الزارب إذا حجي ناي باور جري يكونن حسب كن حجز تقدم دبالي يقولون نتهم فاميلي أي تحجز يكونن كحجز عند حرق على اليوم إذا سبزي كم سبب يحجزوا أمو إذا سبزي أوش تبصر أسر زلهم بزعبة إتنا مت أرغلي بدحري بزعبة هوتها دجبروا نجرجن بوش تغتودوا وتخونيهم إذا سبزي كحجز ترالي له إذا سبزي بمرو كحجز ترالي له أجلسي نمنت ياهم بزعبة في بيتسب نابركا بزعبة قلنا نابركا بزح قد سبريا أنا حنسى أنا تزاربوا نايز خطر أي نقول حنسى نايز قبل بيع دلت أي نقول حجب زعبة يوهانا يزاربوا بزي بزعبة أبت اللي بيعت تحيز زلوا طرح يا ما تتصاري لهم إسات تصارى ناي فاميلي يكون ناي كلا نجر أي تلعلو زي في اللي حفظ وزي فرد واديكم حفظ وزي لا لقرا والله خصي ساريت انحي هو تقبل الناس فلدي خي لا تنحي قد ما حلفنا مصاري تنحي حتى نقرا عن توي نجري من ورا بعد في لا انا جماعه من شو يدول له مالون بيتسبب انت من شو بتصنع انت من شو بتصنع حدا يبتصنع من شو بارشري قالت بحال مشكركم قليلني نمبر هي له مسبا فاميلي اي راقب له حجي زق بقول لك ساعه سود من لسنه حجي منين قاليت هو بجهم يوني انا سوري فيلي انا كنت بلا لوسك لا يوغاناس ابز خوينا نحن تزاربتو خوينا يوغاناس انت حر لازم سوات زياد بقى طريقتهم هاليا بدلوا ما نحرد اخرين بقوم كحق زايد اللي تقولوا نحرد هلاش بسيستم غيرنا ات بوينت اذا سبز حق زي يكونن اسمت الى بيت ثقيل قالوا لي انا حسب براناني يا جماعه كلكم طيب مشيكم ولا حنتي زي في الدعوه ثانك يو ابشر انا عرفتم يا زرب زلق اصحابهم بيلا زرب زلق عطل السبي ابشر تايدي سوري في الحوي تتقبروا صار ريسبكت مزعركي معي تقبروا تدكم يقع عينه ويردني تقبروا كبري قباك عينه يردني لازم بيت سبا دولة لهم سنة إذا تقول عليه يقول لهم زي ما أجمع بزعمهم حق زارة وايدني أنا بوزع فلت إذا رديكا بزعل عنه ويحتاج مغيره نفتيني أنا بقزايد أتوخو قطار على مالتي إن أنا بيسوي نقدر نقرفون أبو علم ترديكا ما سمي حجوز تخيلهم يهدم يوم نيرهم ترديكا الصوفي الحوي كلها أنا لازم زبلا حق سلا اللي زلوا نحجز يا أخي بلا نزخ ترديكا ولا حنت تزجز خايو أبو الساعة أقول لك جبار نحدا جنس الساعة أقول أنت تبل أنا دس بلا أنت نحجزه يا تجمع لنا هنا كو بيلي أنا سوري أنا مترشا وريد غزار زي باروتشو زبالة في زي يون إزمن شو هاني زبالة تايكل للي زي يوم صدرة حق زي زبالة أيدخل كله تقدم يقولون زي زياد أنا في اللي إذا سبزي مجمرة قبلي بيعلون يلن يخم تراجع زليهم صبوا أنتيهم عبيتي تبهالو لبنا زلكم نزيم صدرة تراخيكم صدرة إحنا نخفلو يلكمش نيوانا أو توا أفتي ناي كلام بأسان قلنا برا يحجزوا يوتا بدحريو فتح ناي كلام بأس نوركم تقبروا قدم جين زقلعة بصدرة يوتا بتهزبري يوتا أي تقولون نفس صدرة ترى أي تكاد عند حدا ليكم صدرة ركوبهم بعد باروتشو قال كلها تبرقكم نحجز رجالنا لكم اليوم دلو نيوانا أي ركوبوا يحجزون عن زمر عن ودحوهم اليوم قال أوكي نيوانا جين أي تجنقوا يوهانا تزاروا سلزي تفلت صدرة إذا ما تلو أوكي ولا لا يفهموا يحجزوا عشان $10 تقول عيوتسا بدحريو ناي تايزبات قبرو دليتن بزعمة تحجزون تكون زي أسمزيا جين صدرة تلينهم صدرة يحجزوا يوتونا زقلعة شعوه نزعنا هنا جين أيتواني وهنا جين أيتجنقوا بجهم يوهانا دحرت صباح دليا صباح تيم صدرة يحجزوا شعوه مس صدرة تتعرق تقول عابكم دلو
يفلت يتعارى سويلكم كنتاي كلتر استتحوز لهم حدا نسدر أخطفات هو حدا خانة تقول عطوه بعبي تقول أخذ كتالله سلازي بجاهم سدراء أين أنا سي زي حرارك دابلة ريكا لقلا بقتك ده حرارك دابلة كقلا نجر زي تدقفوي كأوش أو سمعتك زي متشاكا خوينو مش عبد نيلو خنقبر الله بلو حليف كابهم نعوم سها إدكات ترخم بيلاطوس إدكات حسب ده يشجع لك ما يعطوا سخر سمعك أنا سمعي وني سمعوي ناود سمعوي بزحنا قرا لحلا لا خطاب زوج تاخ زاربول زي تقل سلازي كابكم ومقبر انت تحيش بقى نيلوكم سخاتكم تبرز لكم قبروا انا جن تزرعون سمعكم تدبصحكم سخم سلازي بصحكم كتب لك في الهواء ما نسي سخا حقس كاي قبر كاي يبزح كم زي انا عايا سو من ملو حلفنتي ومني من يا انتوي تايلو مع حلفنتي ومزي اصاري مسمصاقو بيتسكم دلوا مسرا يوت كلهم تغفيرم بجاس ابيرم منلو هو ونحن حجي ما نسك نحجز دحري حنت لا زي تردأكو هاني حوي أبزلو خمسي أبيت أني حميم أبيت أني حوا خنا بلي بلنا نسب ندحر كحجز كويني يحجز كداي نقدر سدرا بيت ندحر آخر نحجزين أيلومسي تسبكو كل جزء بلو هنت كابز كود أيدي يزي حجز مباري بزي حوي كون نحجز ولا خالصة ندحر سدرا بيت كشوفنا له the same time كأتهم سدرا أنا تب حدا خبهم زهورا كتبوا تخليهم في اللي بزح سبي حجزوا جن ليش معهم مو أبزع عويلو خزارة بقولو قال عقنسو نعابة أمور زلوا جن كزارة بايدلين بر جود دلو حجي نايكو ميتات أبي ألو أنت ألو قال ما لخديت. Thank you. Nice one. Thank you. إذا أخا برج حوي حجي نحنا كل نبيت سبزاتنا مهنة مسير كبرج وتردونا من جاي حجزكي مسؤولنا كأسر توقعتنا من يسبز بيتسب دي مسؤولنا أديا أوكي أديا هذا كبرج حوي نحنا أقري أديا يرومنا أوكي أديا ما نغيب نستدينا جميرنا سلدنا سلد ترد دي كبرجي شو لو أنت متينا أديا يكون تنكامتينا نأمتك المكان نحنا وات ده أديا يكون تن شو عم طريقاتنا مالتي ترد دي كا عم طريقة ساعتنا بيتسب رخيوني أم شروع بيتسب سنخبنا يمكا كن حجزينا أبنا لو حجي زيادة لا تقول يا موت حجي جن زي حق السب تدعم ما تيوهم ويدما وكيل كم تيوهم فيديو خفيف تيم تعمو فيديو سريعنا بتيك توك شارك نولا توكل أم صوت زين بس سبب دكتور بعلي أنا في الجمهور لكم يا خمان أنا بعلي من حق أسكت الجمهور لكم ترى اللي بقدر ما يقو فاوند هو قبري أتكلم حق زوات اليوم نبعلي حق زوات أجمع ولكن حوار نعم حق ناي تحجز لكم تحجز أتون بيتسب يحجزوا لكم تقولوا أي تقولون بدي في عين زارب نادخل لكم ولا زقنا نحن بالك عارك يسدل كله بوشتي صباح دقيقة كدول لهم بواتساب بالك من أربعة حجي ليش قال لك يكون ودينا لنا حجيتهم سبعة يشتغل بقولوا منين كي تقولوا حجي زاروا كي تقولوا حفتيني أقول له توكلت منين كذا عجين عملنا هذا ما حاجة وكيل يا حدا سليم ساعة حفت أوزي تفضل تواديكم تفضل تواديكم تحفت أوزي السابق عربة تفضل تواديكم أنا ليبيا كنا نحسم زي سيت ود حمات بال يتواب لخلوه في اللي أبلا أوكي حدا قبر مكريك كتابي تاب قورس كحوات كلاتكم عبيت سبعة موتو ترديكم كم زعين السب صدقت بالعيد خلنيهم موتو بقى نورمال حظلا تنشو من تشحشعوا تركبوا لا بعلهم بمنقد يعني ورني المنتي ولا نفل ماني تاب غور تاب أنا ساعة حسب نيرا في اللي يوني كلاتكم أبزلهم اللي عبية بالتاب كنقبرنا عندك كلام دقيق عندك الله هاجريناتي كلاتكم أبزلهم تتقبل تخفيتو خمزانا في اللي دلو أنا خقبلي أنا خمزيل كل نجر عبتقوم موتوبوتات رأي قال مالا نحنا تجنزب صغير لكونا كنت توم فاميلي يحجزوا نحنا خاص قابتهم فاميلي زواتوا بزيعة حاجزنا نقبر مالتي توم فاميلي تخفي لهم مرحبا شعوب تدينا السوق متتنا حج جزء سلازنا وحيف اللحوي كم تدقط كتوه مش تساددنا عند حرال لخينس ولا حتى سومن كل أي سومن ناكو قريب يا حج كلات ما زيادة لهم وكيل هذا رئيس أبكا توم وكيل تبهالو حج أنتوا هو تبلزنا بركم بستحت أبي لكم حج سكيتكم
ተሞከልት ንዕመ ምፁ አንተ ወይ ናይ ፊል ከምስ ካል ሓሳቡ ጌርኩም ምሽ ትቆጥሮ ነርኩም አቤሎ ወክሸርጎ ወሎም ተሞከልት አጂ زين تقبل هاني حساوي تبعنا قدف حساوي زبالة سبيل لنا قدف أنا أقوم أنت عندنا نيرنا أجي دخان الكتزاري فتنا أقوم أن يملوا وينا بسقي بالكن أنا بالكن بالي حسا ما بحبتي يوني نفس الكون لنا حجون كل اللي بلا نايزي ودي وكيل نعمل كسر جانا متوه جاك حتى زقول لك أنا أقول نحتاج سبيتي كينسودو زحرر خنا قداي وموشتي زي لسه تزاروني سبحان الله سلسون تسبيتي تقول سودولني يا بنايم فسر تبلو خلوا يعني هانس جازا خافي تبلو خلوا